بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم قناة مودي بابا. دلوقتي يا جماعة، دي أولى حلقاتنا أطفالنا وحبايبنا الحلوين. معانا شوية عربيات جميلة جدا، أنا بصراحة عارف أساميهم، وأطفالنا وحبايبنا الحلوين هنشوفهم وهنختبرهم هما ومودي. دلوقتي يا مودي، ممكن أبدأ أختبرك وأشوفك عارفهم ولا لأ العربيات دهيا؟ ماشي. ماشي يا مودي. ممكن يا مودي تقول لي العربية الميني كوبر فين هي فيهم؟ الميني كوبر هي دي؟ الله، طب ممكن نجربها لهم يا مودي؟ ماشي. اتفضل يا مودي. الله، بس تمام، اركن. دي اسمها الميني كوبر. تمام يا مودي، وادي اطفالنا وحبايبنا هم عشان يشوفوها. هي دي الميني كوبر. طيب، ممكن نختبر مودي تاني. فين يا مودي العربية الديزني؟ العربية الديزني هي دي. شاطر، ممكن تجربها لنا؟ ماشي. اتفضل يا مودي. ادي العربية الديزني. الله، ممكن ترجعها تاني؟ تمام. طيب، ممكن يا مودي اختبرك العربية المرسيدس البيضة بتاعت البوليس شكلها ايه؟ الله، ممكن يا مودي تسمع صوتك لحبايبنا؟ ماشي. ممكن. بقول لك يا مودي، دي بتاعت مين العربية دي؟ بتاعت البوليس؟ طب ممكن اعرف معلومات عنها؟ يعني مثلا هل ليها ابواب بتتفتح؟ الله، الباب اليمين والباب الشمال؟ تمام، ممكن تجربها لاطفالنا وحبايبنا وزمايلنا الحلوين؟ ماشي. جربها يا حمودي. تمام، ممكن نرجعها تاني مكانها؟ ممتاز. اطفالنا الحلوين هم، نكمل مع مودي ونكمل اختبارات لمودي واطفالنا الحلوين. فين يا مودي العربية الفورد البيضة الجميلة؟ شاطر، ممكن يا حمودي تجربها لنا؟ تمام، ممكن تلف. ممتاز. العربية كمان فيها ايه تاني دي يا حمودي ده؟ الباب بيتفتح؟ الباب اليمين والشمال؟ تمام يا مودي. سؤال بقى يا مودي، دلوقتي يا مودي العربية دي سريعة؟ سريعة جدا؟ يعني ممكن كام فرد يركب فيها؟ 4 مثلا؟ وتشيل ناس كتير؟ وعملية ومتينة؟ تمام يا مودي، ممكن نركنها تاني؟ ماشي. اتفضل. طب فيها مودي عربية بي ام لونها بترولي، يا ترى فين هي العربية البي ام دي؟ هي دي؟ شاطر، ممكن تجربها لنا؟ ماشي. اتفضل. الله، جميلة يا مودي، ممكن نركن؟ ماشي. في عربية بقى يا مودي حمرا مرسيدس كابورليه. ممتاز، مودي شاطر، ممكن نجربها يا مودي؟ ماشي. تمام. العربية دي بقى يا مودي فيها بيبان؟ يا نهار أبيض، فيها بيبان جميلة، باب يمين وباب شمال، وممكن نركب يعني يا مودي؟ تمام يا مودي، ممكن نركنها تاني؟ ماشي. شكرا. فين يا مودي يا ترى العربية الفور باي فور العالية، الكاوتشات فيها عالية فيها وكبيرة؟ ممتاز. الله، دي العربية يا مودي اللي ما بتغرسش في الرمل خالص لا. ولا وبتطلع على الصخر؟ ممتاز يا مودي. ويطلع الجمل والرمل. وبتطلع على الجبل والرمل. ممتاز يا مودي، ممكن نوريها لأطفالنا وحبايبنا؟ الله، تمام، ممكن نركنها؟ ماشي. شكرا. طيب، يا ترى فين يا مودي العربية البي ام اللي هي السبور الرياضية؟ ايوه، ممتاز، مودي شاطر. الله يا مودي، ده مصنوعة من الحديد. ممتاز يا مودي، ممكن نركنها؟ ممتاز يا مودي، مودي معاه رخصة درجة أولى، بيعرف يركن من غير ما يخبط. ممكن يا مودي نقول للناس وحبايبنا الحلوين، نقول لهم أنهي عربية البي ام البني الكابورليه؟ فين هي يا ترى؟
ممتاز، ممكن نجربها يا حبايبنا. ماشي. اتفضل. تلف، ممتاز. اتفضل يا حمودي، ممكن نركنها. طب يا ترى يا مودي العربية المرسيدس الحمراء الرياضية فين؟ اهي. ممتاز، ممكن نجربها. ماشي. اتفضل. ممكن نلف. الله، جميلة. دي بقى يا مودي رياضية بقى، تكفي فردين بس. ها؟ تمام، ممكن نركنها. ماشي. طيب، في بقى عربية جاكور كابورليه، انهي يا مودي؟ ممتاز يا مودي، ممكن نجربها. ماشي. اتفضل. بس دي صغننة خالص يا مودي، دي عشان زمايلك الصغننين. دي كفي 2 بس. برضو 2، يعني اتنين. سبور وكابورليه في نفس الوقت. اه. تمام، ممكن نركنها. ماشي. فين العربية البيجو يا مودي؟ هي هي دي، ممتاز، ممكن نجربها لهم. دي سريعة. تمام. ما- تمام، ده فعلا سريع يا مودي، ممتاز. ودي برضه نركنها. سريعة. تمام، في عربية مرسيدس بقى أخيرة حمراء. تمام يا مودي، ممكن نجربها لهم. ودي برضه سريعة. سريعة برضو. اه. تمام يا مودي. تمام، وبكده يا مودي جبنا وصورنا لكل حبايبنا أنواع العربيات بألوانها، اه. بالموديل بتاعها كابورليه ولا سبور. اه. تمام، نقول لأطفالنا يعملوا إيه؟ لايك واشتراك وفعلوا الجرس. ممتاز، زي ما سمعنا مودي حبيبنا. اكتبوا في الكومنتات. ومكتوب في الكومنتات. تمام يا مودي، زي ما سمعنا يا حمودي حبيبنا، نعمل لايك للقناة. واعملوا 100,000 لايك. تمام يا حمودي. تمام، وبكده انتهت حلقتنا، وبأمر الله معاكم ومع مودي في حلقات تانية كتير جديدة، وإن شاء الله هنجيب أجمل وأفضل اللعب ليكم عشان نبسط حبايبنا وأطفالنا الحلوين. نشوفكم على خير إن شاء الله. قناتنا هادفة درجة أولى، زرع قيم للأطفال والأولاد، وتقديم كل ما هو مفيد في قناة مودي وبابا. ونشوفكم في الحلقات القادمة إن شاء الله. مع السلامة. باي باي.